الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الحصة من طبيعة الحال هي حصة خاصة بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا إيكونومي. خلال هذه الحصة سنتطرق لتمرين اللي ديجا حطيته لكم في الجروب قبيلات. هو تمرين فيه لابارتي الاولى ديال داله لوغاريتميه، ومن طبيعه الحال لي ليميت ديال اللوغاريتم راكم عارفينهم. الور هذه الداله الاولى هي داله جي دو اكس كتساوي 1 ناقص اكس زائد اكس الين اكس، حيث دي جي هما عطاونا بان هذه الداله معرفه على المجال 0 بلس لانفيني. داكور، اذا هذه هي مجموعه تعريف الداله، هي 0 بلس لانفيني. كيطلبوا مننا في السؤال الاول نحسبوا جي بريم دو اكس ولا مونطرون كو جي بريم دو اكس سي ايغال ln دو اكس. alors pour montrer g prime de x غادي ندير لو كالكول ديالي g prime de x c'est 1 moins x plus x ln x le taux prime. alors بطبيعة الحال كتعرفوا الإخوان بأن 1 prime سي 0، 1 prime سي 0، داكور، و moins x prime سي moins 1. مرحبا بنتي، انتظار أن تلتحق بنا الصديقة ديالكم. دونك وهنا بلس، هذا سي لو برودوي. لو برودوي ديما نديرو بحال هكا تفاديا ان هذا الجداء يكون سابقو ناقص. دونك كاين اكس بريم فوا ln اكس بلس اكس فوا ln اكس لو تو بريم. فمن طبيعة الحال اللي كنبغيو نحسبو هذه بريم كتعطينا، هذه عفوا كتبقى موانزة، وهذه بريم كتعطينا واحد، اذا كيبقى لينا ln اكس، وهذه الله يسهلها لكم اكس في واحد على اكس، لان البريم ديال الان هو واحد على اكس. كنختزل اكس مع اكس، شوفوا شنو كيبقى ليا هنا بلس 1. هاد بلس 1 هادي كتمشي ليا مع هاد موانزه هادي، شنو كنحصل عليه في الاخر؟ على ان جي بريم دو اكس فهي كتساوي الان دو اكس. ومن طبيعه الحال الاشاره ديال الان راكم عارفينها صافي. لا كيسيون بي كيقول لي étudier les variations de f de g، étudier les variations de g، les variations de g, puis dresser le TV, tableau de variation. D'accord, de g بطبيعة الحال. D'accord, donc شوفوا معايا les variations de g. غادي نرجعوا le signe de g prime. عندنا ln كما كتعرفوا بأن لو سين دو ln x sur l'intervalle 0 plus l'infini s'annule en 1. à droite de 1 il est positif، هنا négatif. يعني si x inférieur à 1 إلا دخلنا ln كيعطينا ln x inférieur 0. si x supérieur à 1 ln de x غيكون supérieur 0. وعندي هذه هي g prime. c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire g prime de x il est inférieur ou égal 0 صافي sur l'intervalle 0 1 implique que g est décroissante sur cet intervalle. D'accord, إلا مشينا g prime de x غتكون positif sur l'intervalle 1 plus l'infini qui implique que g est croissante. D'accord, donc le tableau de variation ها هو ناخذوه هنا. C'est ça le tableau de variation de g. وهذا الإخوان كيعطينا هنا x، هنا g prime de x، وهنا g de x. دونك عندنا 0، عندنا هنا 1، داكور، عندنا هنا moins وهنا plus. c'est-à-dire la fonction est décroissante وهنا elle est croissante. صافي. دونك هذا لو طابلو دو فارياسيون، ولكن ما طالبينش لينا لي ليميت، دونك خصنا نحسبوهم. هنا لا ليميت اون 0 بلس خصنا نعرفوها، و اون بلس لانفيني، وهنا جي دو 1. داكور، لان ما قالولناش باش ما نحسبوش لي ليميت، قالوا لنا دغيسي لو طابلو دو فارياسيون. دونك بطبيعه الحال خصنا لي ليميت. لا ليميت اون 0 بلس دو جي دو اكس، شوف كيما كتلاحظوا هي ليميت اون 0 بلس دو كوا؟ دو 1
moins x plus x ln x. إذا كما كتعرفوا في خاصية x ln x لا ليميت 0 بلس هي 0 وهذه 0 شنو كيبقى لينا 1 ستادير لا ليميت هنا سي 1 ها هي g de 1 g de 1 سي 1 moins 1 plus 0 ln 1 هي 0 إذا هي 0 دونك هنا كتكون 0 عاد لا ليميت بلس لانفيني دو جي دو اكس سي لا ليميت اون بلس لانفيني الا خلينا جي دو اكس بحال هكا في بلس لانفيني عطيني موان لانفيني بلس انفيني اون فاكتوريز باغ اكس هذا عطينا 1 سور اكس موان 1 بلس ال ان اكس فمن طبيعه الحال هاد لا ليميت كتساوي 0 هذه كتساوي بلس لانفيني وهذه اللي على برا بلس لانفيني اذا 0 موان 1 هي موان 1 و بلس انفيني ستادير داخل ديال لي بارونتيز اونتر دي دو بارونتيز بلس لانفيني وهنا plus il y a plus l'infini, c'est-à-dire la limite, c'est plus l'infini. D'accord? Donc c'est ça le tableau de variation de G. D'accord? Après, je nous on déduire la question de on déduire راك نكتب لي كيسيون وهذا راه حطيته لكم في الجروب الاخوان on déduire le signe de quoi? De G de X. Alors, d'après TV, d'après le tableau de variation, d'après le tableau de variation. On a 0. Ce qui me dit 0 est une valeur minimale de J de X. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire J de X est supérieur ou égal à 0. Quel que soit X appartient à 0 plus l'infini. Valeur minimale. Toujours. La fonction est supérieure ou égale à la valeur minimale ou il est inférieur ou égal à la valeur maximale. Il كانت عندي la valeur maximale كتكون g de x inférieur وإلا كانت la valeur minimale g de x supérieur. C'est-à-dire حنا هنا دابا في la première partie شنو وصلنا لاياش؟ وصلنا le signe de g de x. Le signe de g de x est toujours positif. هو اللي غادي نخدموا به بطبيعة الحال la deuxième partie. Donc هي la fonction اللي غنديروا l'étude ديالها في la deuxième partie الإخوان. La deuxième partie عندي la fonction f de x هي f de x. C'est 3 moins 1 sur x carré moins 2 ln x le tout sur x. هذه هي f de x اللي غادي ندير ليتود ديالها. شنو غادي يقولوا لي في la première question في la deuxième partie calculer la limite en 0 plus de f de x puis interpréter. يعني la limite x tend vers 0 plus de f de x puis l'interprétation. Interprétation. Ça fait Donc, شنو غادي نحسبها؟ نحسب لا ليميت في 0 بلس يلا نتوكلوا على الله بسم الله. La limite x tend vers 0 plus de f de x. C'est la limite x tend vers 0 plus de 3 moins 1 sur x carré moins 2 ln x le tout sur x. ملي كتبغاو الاخوان تحسبوا لا ليميت في 0 بلس كتعوضوا بطبيعه الحال في التعويض هذا يعطيك 0 بلس وهنا موان 1 سور 0 بلس شنو غتعطينا هي هذه موان لانفيني. هذه شنو كتعطيك في 0 بلس؟ لاحظوا في التعويض لان ماشي خاصيه هذه اتونسيون عندك دير ليها 0 لان هذه كتساوي 0 ملي كيكون عندي بلس لانفيني هنا دونك هذه كتساوي موان لانفيني مع هذه غتعطينا بلس موان لانفيني وهذه بلس لانفيني سور 0 بلس سي بلس لانفيني سيتادير هذه كلها سي بلس لانفيني مع هذا الموان. اذا فورم انديتيرميني عندنا لا فورم انديتيرميني. إلا كانت عندي الإخوة لا فورم انديتيرميني دونك خصني نشوف شي طريقة كيفاش نوصلوا للحل. الطريقة هي غنوحدوا المقام. شوف نديروا نفس المقام نديروا المقام الموحد. شنو هو؟ لا ليميت في 0 بلس هو المقام الموحد سي اكس كاري. هذه غنضربوها في اكس كاري عطينا 3 اكس كاري. هذه غتبقى لينا موانزا وهذه غنضرب غير في اكس شنو غتعطينا الله يسهل عليك غتعطينا 2 اكس ln اكس. داكور دونك الا بغينا دابا لي ليميت في 0 بلس هذه خاصيه سي 0 وهذه 0 شنو غيبقى لينا في البسط؟ غيبقى لينا موانزا. انا نكتب لا جوستيفيكاسيون ديال موانزا سور كوا؟ سور 0 بلس. راه ما خصناش نورمالمون نكتبوها. شنو خصنا نكتبو؟ كتساوي موان لانفيني. دونك كار ها لا جوستيفيكاسيون كار لا ليميت اون 0 بلس دو 3 اكس كاري موانزا كتساوي موانزا. حنا جوستيفينا موانزا ديال البسط. اي لا ليميت اون 0 بلس ديال اكس ln اكس سي 0 وبالضبط هذه راه كتساوي 0 موان ولا ليميت اكس طون فير 0 بلس ديال اكس كاري اللي في الدينوميناتور هو 0 بلس. هكا كندير لا جوستيفيكاسيون باش كنتفادى ما نكتبش هذه. انا كاينين اللي كيعلقوا عليها هذه لان فورم
نون ديفيني، يعني زيرو بحال كنكتبوا زيرو في المقام، رغم ان هذا الزيرو هذا زيرو بلس راه ماشي زيرو، داكور، ولكن من الاحسن نتفاداو داك الكتابه هذيك، داكور. الوغ تابي معايا لانتربريتاسيون، لا ليميت اون زيرو بلس كتساوي لانفيني، دونك لانتربريتاسيون الاخوان كتعرفوها هنا، غادي تعطيني ايتون اسامبتوت فيرتيكال، سيتادير شكون هو ليكواسيون ديالو اكس ايكال زيرو، ايتون اسامبتوت فيرتيكال بوان، ولكن كنزيدو ادغوات، علاش؟ لان عندي زيرو بلس، ولا كتبنا ايتون اسامبتوت فيرتيكال راه صحيح. كان هذا هو لا كيسيون 1 دو لا دوزيام بارتي الاخوان. La deuxième question de la deuxième partie. La deuxième question de la deuxième partie. Calculer la limite en plus l'infini de f de x et déduire la nature de la branche infinie. Yani, je n'aurai dire le calcul de la limite en plus l'infini de f de x, puis donner la nature, tabi'a, la nature de la branche infinie. De la branche infinie. Ça fait? Donc, شوفوا معايا الإخوان. غادي نحسبوا la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x c'est égal. و toujours نعاود هذه من تكونوا كتحسبوا la limite في شي حاجة لانفيني ولا اللي كان n'importe quel كنرومبلاسي x بداك الشيء اللي كيقول ليه x. D'accord. Donc, on dit là 3 moins 1 sur x carré plus ou bien moins 2 ln x sur x. Pardon, باش نفيريفي هنا. هنا الله يسهل لكم. هذه راه كاينه موا هنا ماشي بلس، راه كنا قبيله وحدنا المقام هنا صححتها. دونك غادي ندوزو نكملو. هاد لا ليميت الاخوان هادي 1 sur l'infini كتساوي 0. وهذه ln x sur x في l'infini حتى هي 0. دونك هاد لا ليميت هادي كتساوي 3 est égal 3. La justification, car ما كنكتبوش انا لي زيرو هادو، شنو كنكتب في لا جوستيفيكاسيون؟ كتب car la limite x tend vers plus l'infini de 1 sur x carré هي 0 et la limite x tend vers plus l'infini de ln x sur x كتساوي حتى هي 0. D'accord. La question 3. Alors 3a شنو عندنا في لا كيسيون؟ بلا عفوا مازال لانتربريتاسيون نسيناه، منساوش لانتربريتاسيون صافي. بما ان لا ليميت عندي في بلس لانفيني كتساوي 3، سيتادير شنو غادي نقول؟ y est égal 3 est une asymptote horizontale. Est une asymptote horizontale de CF au voisinage de plus l'infini. عاد غادي نمشيو 3A 3A montrons que شنو غادي نديمونطريو الاخوان؟ بلي ان f prime de x كتساوي جوج g de x sur x à la puissance 3. غادي نديمونطريو على f prime de x. Pour montrer f prime de x, c'est-à-dire غادي نمونطري هادي غنحسب f prime de x. هيا f prime de x c'est 3 moins 1 sur x carré, moins 2 ln x sur x, le taux prime. شوف دابا نمشيو غير دقة شحال 3 بريم؟ 3 بريم سي 0، إذا بلا ما نكتبها صافي شنو نكتب؟ موا وغندير الكسر، هادي نكتبها 1 بريم فوا x كاري موان 1 فوا x au carré بريم لو تو سور x على بويسونس 4 موا عاودو ندير كسر وندير 2 ln x بريم فوا x موان 2 فوا ln x فوا x بريم لو تو سور x كاري. الوغ شوفوا معايا الاولى اش غتعطينا x على بويسونس 4 موا هادي 0 1 بريم 1 بريم سي 0، اذا هادي مشات صافي. الموا مع الموا غتعطي بلس، اذا هنا ما نكتبش الاشاره، وهادي غتعطيني 2 x. هنا غنشرو ها ناقص غنشر غتعطينا 2 سور x. علاش؟ لان 2 فوا 1 سور x هي 2 سور x فوا x موان 2 ln x فوا 1 سور x كاري. لاحظوا معايا الاخوان هذه غتختزل، وهنا واحد x غنمشي مع x وغيبقى ليا في الدينوميناتور شحال؟
x au carré في الدينوميناتور x au carré سي 2 عفوا x à la puissance 3 باردون x à la puissance 3 وهنا موان الدينوميناتور فيه x كاري والنوميناتور فيه 2 موان 2 ln x من طبيعة الحال يمكن لي نضرب هنا مرحبا بنتي يا زينب احنا بدينا كمل معنا ترجعي التمرين عاود من الاول راه غادي يبقى الفيديو اونغيجيستري دونك غنضرب هنا في اكس وغنضرب هنا في اكس علاش باش ندير لو ميم دينوميناتور باش ندير توحيد المقام شنو غيولي عندي في الدينوميناتور سي اكس على بويسونس 3 وهنا الاخوان غيولي عندي جوج وهنا ناقص غتدخل هاد الناقص هادي مع هاد اكس غنشر بها غتعطيني ناقص جوج اكس هنا الناقص مع الناقص زائد جوج اكس الين ديال اكس من طبيعه الحال الا لاحظتوا الفوق في النوميناتور في البسط كيمكن ليا ندير لا فاكتوريزاسيون باغ 2 لان هما طالبين ليا لا فاكتوريزاسيون ب 2 دونك 2 فاكتور de 1 moins x plus x ln x le tout sur x à la puissance 3 الا لاحظتوا هادشي دابا اللي كاين اونتر بارونتيز راه هو جي دو اكس هذا هو جي دو اكس داكور دونك شنو غادي تعطينا غادي تعطينا اف بريم دو اكس علاش وصلنا هي 2 جي دو اكس سور اكس على بويسونس 3 صافي بنتي زينب راه ما مشيناش بزاف يعني ما فوتناكش بزاف حاول ما امكن تبعي معنا وراه غادي تعاودي داكشي راه ساهل راك عارف هذاك النقيطات اللي درنا راه كلهم عارفاهم الاخوان غادي نمشي لسؤال لا كيسيون بي من بعد ما كالكولينا اف بريم دو اكس في لا كيسيون بي كيقولوا لنا كالكولي اف بريم دو 1 كالكولي f' de 1 puis interpréter. Puis interpréter le résultat obtenu géométriquement. نمشيو f' de 1 هيا الشباب f' de 1 c'est 2 fois g de 1 sur 1 cube هاد g de 1 إلا بقيتو عاقلين راه حسبناها قبيله في لا بروميير بارتي ولقيناها 0 0 fois 2 sur 1 c'est 0 c'est-à-dire f' de 1 c'est 0 ودابا لاحظوا الا كانت f' de 1 c'est 0 الا قلت لك écrire l'équation de la tangente en 1 غتقول لي y est égal f' de 1 0 مشى كلشي غتبقى y est égal un nombre qu'est-ce que ça veut dire y est égal un nombre c'est-à-dire c'est quelque chose qui est horizontal صافي يعني ملي كيكون هنا كيتانولا f' شنو كنقولوا في لانتربريتاسيون كنقولوا cf admis une tangente horizontale ولكن فين كاين هاد الطونجونت اوريزونتال تبعوا معايا اون في البوين ا d'abscisse 1 l'ordonnée c'est f de 1 الا مشينا ل f de 1 حسبنا غنلقاوه هو 2 donc dans le point 1 2 il existe une tangente horizontale تفهمنا عاد من بعد في لا كيسيون سي كيقولوا لنا étudier les variations c'est-à-dire ou bien dresser le TV. باش نديرو الطابلو دو فارياسيون دو اف on a g de x positif قلناها في لا بروميير بارتي دونك حتى f بريم دو x il est positif وإلا كانت بوزيتيف alors f est croissante ولا كانت الاخوان f croissante c'est-à-dire لو طابلو فارياسيون دو f غادي يكون عندنا بحال هكا x f' de x وهنا كنديرو f de x l'intervalle c'est 0 plus l'infini غادي يكون هنا ما فيها باس نديرو واحد 1 وندير هنا 0 صانول وهنا بلس il est toujours positif لان عطاوها لينا وهذه غادي تكون croissante la limite de f de x حسبناها en plus l'infini لقيناها 3 و en 0 plus لقيناها moins l'infini هي وهنا لقينا moins l'infini c'est ça le tableau de variation de f هذا la question 3c d'accord alors كنمشيو الاخوان la question 4 la quatrième question ها هو سؤال سهل كيقولوا لنا construire c de f donc باش نديرو الانشاء ديال c de f راه اللي مازال عنده مشكل في الانشاء يرجع اليوتيوب لواحد ليكزارسيس راه كاين في اليوتيوب ديال الطريقه ديال انشاء المنحنى وشنو هما المراحل اللي كنتبعوه دونك pour dresser CF ou bien construire CF
كناخدو لو غوبير او اي جي او اي هنا غناخدو جي لاكس دي زابسيس ولاكس دي زوردون. غنشوفو شنو هما لي زانتربريتاسيون. عندي اكس اي تيغال زيرو، هذا اكس اي تيغال زيرو est une asymptote verticale. Qu'est-ce que ça veut dire asymptote verticale؟ اما غادي يكون هنا لتحت كرواسونت ولا هنا الفوق دي كرواسونت. انا شنو عندي في لا فونكسيون كرواسونت، سيتادير هذا هو اللي صحيح، اما هذا كنضربوا عليه هو صافي الاخوان. عندي اون asymptote horizontale d'équation y est égale 3 ياك y est égale 3 oui y est égale 3 ها هو 1 2 3 ها 3 في y هذا y est égale 3 est une asymptote horizontale au voisinage de plus infini c'est-à-dire غيكون هنا او هنا. هذا ديك كروسونت كنضربوا عليه وهذا اللي كروسونت c'est-à-dire لا كورب غنمشي من هنا لهنا، ولكن عندها دي بوين. شنو هما هاد لي بوين اللي عندنا؟ عندنا واحد البوين فيها الطونجونت في كاين اف بريم دو 1 ايت ايغال 0، هي جاوبنا عليها قبيله هنا اف بريم دو 1 ايت ايغال 0. قلنا في لو بوين ا دابسيس 1 لوردوني 2 ها لابسيس 1 لوردوني 2 هنا في ا. شنو عندي في هاد ا؟ عندي اون طونجونت اوريزونتال تفهمنا؟ كنظن واضحه هذه. هنا عندنا اون طونجونت اوريزونتال دابا خصنا نرسمو لا كورب ديالنا. باش غادي نرسمو من طبيعه الحال لا كورب شنو خصنا لي بوين دانفليكسيون، لان لا كورب لاحظوا معايا باش يمشي من هنا لهنا خصنا واحد بوين دانفليكسيون. شنو عطينا في لي دوني؟ الله يسهلها لكم غادي نهضر على لي دوني هنايا ديال ليكزيرسيس لي دوني ديال ليكزيرسيس غنهضر عليهم. لي دوني ديال ليكزيرسيس غادي نهضر عليهم هنا. عطاونا on admet que CF admet 2 points d'inflexion. عندي 2 points d'inflexion. شنو هو البروميير بوين؟ البروميير بوين d'abscisse ها هو البروميير بوين 1. دوزيام بوين d'abscisse l'abscisse ديالها compris entre 2 et 2,5. شوف هادو الاخوان 1 2 ها 2.5. هاد 2.5 اللي كاينه هنا كاين واحد البوان دانفليكسيون فهاد لانترفال هذا هنا كاينه بالضبط ما معروفاش، ولكن وحده عندها لابسيس 1 غتكون هي هادي. علاش؟ لان لا كورب كيدوز من هادي. الا كان هادي بوين دانفليكسيون سيتادير في هاد الطونجونت هذا غادي يكون عندي لانترسيكسيون صافي. سيتادير ها كيفاش غادي يكون لا كورب غتجي من هنا هاد لا كورب غادي يكون عندي اون انترسيكسيون ما يمكنلياش نحل المعادله، دونك غادي يكون بحال هكا. هذا est une asymptote verticale. هادي بوين دانفليكسيون دونك غادي يوقع لانفليكسيون. غادي نمشيو بحال هكا. ملي غادي نوصلوا هنا كيفاش خصنا نكملوا؟ شوفوا معايا باش تبان مزيان. ديرها فونسي هنا. مي غادي نوصل هنا خصنا نكملوا بحال هكا الاخوان. ها كيفاش خصنا نكملوا، ولكن بما انه كاينه بوين دانفليكسيون هنا غندير واحد لانفليكسيون باش نرجع لعند هادي اون اسامبتوت اوريزونتال. داك لي بوين دانفليكسيون ما نديرهمش بوين بحال هكا لان ما معروفينش اكزاكت. هذه اللي معروفه تعرفات دابا اكزاكت، لان بما ان لابسيس ديالها 1 لوردوني ديالها غيكون هو 2 لان ديجا اف دو 1 تيغال 2، ولكن هذه ما معروفاش لان قال لك سور ان انترفال في الانترفال 2,5 داكور. دونك هذا هو لا كورب الاخوان سي دو اف. دونك هنا قالوا لنا كونستروير لا كورب هو بلي زيتاب ديالو، وها هما شنو هما المعلومات اللي زدنا لي بوين دانفليكسيون بور كونستروير لا كورب. لا كيسيون 5 ا. شوف 5 ا
montrons que l'intégrale de 1e, c'est l'intégrale i, de 2 ln x sur x d de x est égal à 1. باش ديمونطريو هاد l'intégrale. شوفوا معايا i est égal l'intégrale 1e هاد 1 sur x كيفاش غنكتبها؟ غنكتب 2 fois 1 sur x fois ln x d de x. هاد 1 sur x هو ln de x prime l'intégrale 1e 2 هذه هي ln de x prime fois ln de x à la puissance quoi? À la puissance 1. هذه ln x هي ln x à la puissance 1 d de x. الإخوان هذه هي u prime في u à la puissance n. u prime في u à la puissance n راه البريميتيف ديالها سي u à la puissance n plus 1. هذه كنزيدو عليها ونقسمو عليها على n plus 1. هي لا بروبريتي نذكر بها u prime fois u à la puissance n. البريميتيف ديالها هذه راه فلاش ماشي تساوي u à la puissance n plus 1 sur n plus 1 plus la constante. ولا constante ما كنديروهاش في الانتيغرال. شرحنا علاش لان كيكون عندي بلس لا كونستونت مولا كونستونت. دونك البريميتيف د هذه سي 2 مي كندير البريميتيف صافي كنزول لانتيغرال كنزول الفاريابل دي اكس كندير كروشي. دونك كيكون عندنا هنا ln دي اكس لو تو او كاري سور 2. علاش او كاري؟ لان زدنا في الاس واحد ولا اس جوج على جوج وغادي نديرو هنا ا او كنزولو هادو من بعد ملي كنبغيو نحسبو كنعوضو ب او هي الاولى بقات لينا الالين كاري. اذا الالين د او او كاري ناقص الالين د ان او كاري. الالين د ان الاخوان كتعرفوا هو 0 والالين د او كتعرفوا هو 1. 1 كاري هو 1 سيتادير اي ايت ايغال 1. سي سا لانتيغرال اي. صافي هذا 5 ا. دابا 5 بي. لا كيسيون 5 بي. calculé en centimètres carrés. calculé en centimètres carrés. Le repère اللي قلنا عطونا le repère I orthonormé, c'est-à-dire le module de I est égal au module de G est égal 1 cm. Ça fait qu'on كنحتاجوهم pour calculer l'air. Donc قال لك calculer l'air du domaine limité par la courbe CF يعني اللي محصور ما بين la courbe CF et l'axe des abscisses. هذه 1 cm carré. On calcule l'air entre la courbe CF et l'axe OX. هاد لا كورب سي اف مرتبط بلا فونكسيون اف دو اكس وهذا مرتبط بواحد ليكواسيون دو لا دروات y est égal 0 et les deux axes x est égal 1 et x est égal e. هادو اللي كيكونوا x كيكونوا في لي بورن ديال l'intégral. C'est-à-dire a s'écrit sous forme de l'intégrale 1e la valeur absolue باش ما كتخرجليش l'air كيخرجليش نيجاتيف f2x moins y دي هذه هي لا بغينا نقولوا لا غولاسيون جينيرال وهاد y في هذه الحاله زيرو حنا غنزولوه دي دو اكس يو ا. يو ا سي لونيتي دو لير. ها اش كتساوي هاد يو ا من بعد غنشوفوها هي لو موديل دو اي فوا لو موديل دو جي. لو موديل دو اي سي 1 سنتيمتر فوا 1 سنتيمتر سيتادير 1 سنتيمتر كاري حتى لافين في لابليكاسيون نيميرو كنعوضوها. دابا غير هنا الله يسهل عليكم باش نزول هاد لا فالور ابسولو خصني نشوف لا بوزيسيون غولاتيف دو سي اف بارابور هاد الدلتا هذا نسميوها هذا الدلتا هو لاكس زابسيس يعني لا بوزيسيون de CF par rapport au X dans l'intervalle 1E. Donc, رجعوا la courbe. Dans l'intervalle 1E, ها 1 ها E. هذه هي E وهذه 1. من 1 ل 1 شوفوا اللي عندي هاد la courbe CF existe au-dessus. Donc شنو غادي نقول؟ on a شوفوا معايا مزيان on a CF au-dessus. Qu'est-ce que ça veut dire au-dessus? C'est-à-dire فوق sur. هذه dessus كتجي sur. الأخرى au-dessous O U S sous. بحال كنقول sur la table sous table. sous هي تحت sur فوق. D'accord? Donc CF au-dessus de OX. Dessus de OX c'est-à-dire F2X moins Y il est positif. Donc غادي نزول لا فالور ابسولو وما غنقلبوش اللي كان نيجاتيف كنضربو في موا. دونك ا شنو كتصبح ليا الاخوان؟ كتصبح لي سي لانتيغرال 1 او اف دو اكس موان يكريك دي دو اكس اي ا. غير باش تفهموا ما بغيتش نزول هاد ايكريك. هاد ايكريك دابا هي زيرو اون رومبلاس اف دو اكس شحال هي؟ اف دو اكس سي 3 ها هي لانتيغرال 1 او موان 1 سور اكس كاري موان 2 ln اكس سور اكس. هادشي كله في دي د اكس وهادشي كامل في اي ا. داكور.
دونك ايتيغال نقسمو لانتيغرال 1 او ديال 3 دي اكس موان لانتيغرال 1 او ولا دير بلوس واحد موان زان سور اكس كاري ديد اكس موان لانتيغرال 1 او ديال 2 الين اكس سور اكس ديد اكس. هادشي كله يو ا. علاش كتبناها بحال هكا؟ باش كل حاجه نحسبها. هادي البريميتيف ديالها سي 3 اكس 1 او بلوس البريميتيف د هادي الاخوان راه عندكم في لا بروبريتي 1 سور اكس كاري 1 سور اكس بلا هاد الموا 1 سور اكس كاري هي موان 1 سور اكس. ولا كان عندي الموا هنا البريميتيف ديالها سي 1 سور اكس سيتادير هنا غتكون 1 سور اكس وغنديرو لي بورن 1 او موان هادي الشباب هي اللي حسبنا قبيلات. ها هي عاد حسبناها ها هي سي اي هي اي دونك هادي سي موان زي وهادشي كله غادي نضربوه في 1 سنتيمتر كار هي اي ا. دونك دابا غادي نحسب غادي نعوض هنا الله يسهل عليك ب او عطينا 3 او ناقص عوض بواحد 3 زائد 1 على او ناقص 1 على 1 ناقص 1. شوف ساهله شوف 3 او زائد 1 على او ما ننساوش هنا فوا 1 سنتيمتر كاري وهذه ناقص 3 ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 5. كيمكن لينا نخليو هادشي كله في السنتيمتر وكاري كيمكن لينا نخليوها بحال هكا صافي راه وصلنا. يمكن لينا نديروها لو ميم دينوميناتور سي او ونديرو 3 او كاري موان 5 فوا او ضربنا هادي في او وهادي غتبقى بلس 1 اون سنتيمتر كاري. يعني شنو درنا لو ميم دينوميناتور يعني توحيد المقام. دونك وكتكون هادي من طبيعه الحال هي لا فالور دو لير. لا فالور دو لير ملي كنوصلوا ليها كيمكن نديروا واحد ليطاب زوينه هو اننا كنكالكوليوها بالكالكولاتريس. هذه كتحسبها بالكالكولاتريس ترومبلاسي لا فالور دو او هذه كتحسبها وكتحسبها بالاله حاسبه خصها تعطيك بوزيتيف غير تفاديا لانه يكون شي خطا في لير باش ما تخرج لياش لير نيجاتيف هي راه باينه نيجاتيف وانا غلطت في لا بوزيسيون ولا قلبت شي بوزيسيون لا داكور. كيكونوا شي مره اخطاء باينين كنقدروا ندركوا الموقف ديالهم الا عرفنا من طبيعه الحال كيفاش نزولوا او كيفاش نتعاملوا مع داك الخطا داكور. دونك الاخوان كان هذا هو التمرين اللي حطيت لكم في الجروب ديال الواتساب ديال الالين. الور ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تكون عندنا الحصه الجايه غادي نكملوا على الدروس ديالنا الدرس ديال البروبابيليتي. دونك نتمنى انه تعاودوا هذا ليكزارسيس هذا حاولوا تعاودوه بوحديتكم وان شاء الله غادي تكون فيه افاده كثيره بزاف. الور حتى لهنا غادي نقول لكم الله يعاونكم والله يوفقكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.